شنو شو كالوا له؟ والله تمرضت هذا الاسبوع تقريبا. مرضت؟ شنو شغلك حضرتك؟ والله انا اشتغل مرات كلنس التقاطعات. ها تبيع كلنس على اي والله. التقاطعات. اي والله، الامر لله. وين اروح؟ وين اروح؟ وعندي هاي 6 نفرات. 6؟ اي والله 6. العصر اذا تروح للمضمد أيوة. معاون الطب بيزعلون المضمد. عندك فلوس تروح له لو لا؟ والله مثل ما قلت اتوسل غير. ما عندك. أيوة. دقيقة وقف، ابقى واقف، ابقى واقف. هذه انا اخوك لو لا؟ انا اخوك؟ هذه هدية من اخوك. ها؟ انت عندك موبايل؟ ايوه. انطي رقمك للولد للسايق. اول شغله تحياتنا للعزيز. الشغلة الثانية اهالي الفلوجه الله يحفظكم، ديروا بالكم على هذا الشخص. الله الله بيه، ترى اليوم صعبة رجل يطلع قدام الكاميرا ويشكي. سياسيين الفلوجه مرشحيها الله الله بناسكم، الله الله باخواتنا اللي هناك.